محبي نماذج الطائرات، اهلا بكم بحلقه جديده. اليوم راح نتناول موضوع تحوير السبنر مع طياره السيزنا اللي هي 80 سنتيمتر والوينج سبان مالتها. هذه الطياره تجيب الموتور مالها، الشفت مال الموتور تحديدا يكون عباره عن بردي مسنن، فالبروبات مالته خاصه مال هاي الطياره. حتى نقدر نشد لها اي بروب قياس 8/6 لازم نحور هذا الشفت. خليكم ويانا نشوف التحوير مالته. البروب مالتها يعني ما متوفر. ليش؟ لانه النوع ماله عبارة عن هذا البرغي الشفت، وهذا النت يقعد داخل القاعدة مال البروب هذه. فمن ينكسر البروب عادة خصوصا عند المتدربين راح يكون يعني صعوبة انه يلقى بروبات اضافية. فنسهل العملية، احنا نجي حتى نخلي لها هذا البروبات اللي هي 8/6 السلو فلاير خفيفة، بس هذه ما بيها مكان النت. هذه افضل. ليش؟ لانه تقدر تركب، نحور هذا ونخلي له يقعد عليه السبنر العادي والبروبات 8/6 الاعتيادية واللي هي المفروض متوفرة أحسن من هذه. فنجي شو نسوي؟ نقص الشفت، نفتح هذا النت ونقص الشفت حتى نحوله بطريقة أفضل. ورا ما قصينا هذا الجزء اللي هو هذا ما نحتاجه، راح نقدر نقعد السبنر مالتنا هنا بهالشكل هذا. بس قبل ما هاي اكيد نحتاج نسوي له هذا شوية النعم، هذا شو اسمه لانه حاد. شوف تتأكد انه ما بي شي يجرح، حافات ما بي قوية. بعدين تجي تقعد البروب بهالطريقة. دائما دوران الموتور يصير على جهة عكس عقارب الساعة. فهسه من نجي نقعد السبنر مالتنا هنا ونقفل السبنر بهالطريقة. إذا عندك ألنكي أو أي جزء يعني يشبهه، شي يشبهه، تقدر بهالشكل تقفل البروب، وبالنتيجة صارت عندك حورنا هذا الموتور من شفت إلى موتور تقعد به السبنرات الاعتيادية اللي هي نستعملها على مود هاي البروبات متوفرة. إذا عجبكم الفيديو انطونا لايك، ويا ريت تشاركون الفيديو ويا الناس اللي تعرفوهم مهتمين بهالمجال حتى يستفادون من عندها ويطورون نفسهم.